وكيف ما قلت انه ماشي سهل تلعب ضد فريق كبير كفريق الوداد البيضاوي، و surtout امام الجمهور ديالو في الميدان ديالو. اليوم احنا كانت عندنا مقابله ان ما عندنا ما نخسروا، حاولنا اننا يعني نلعبوا واحد المقابلة بمعنويات ايجابية وناخذ منها واحد الروح ايجابيه، surtout حنا عندنا المهم ان ديال البطولة، وبغينا ناخذ نقاط ايجابية من هذه المباراة رغم الخساره. ولكن كيف قلت، الحمد لله اللاعبين قدموا واحد الاداء اللي هو مزيان، بينوا على يعني الجودة ديالهم، انك واخا كتلعب ضد فريق اللي كبير كالوداد البيضاوي، حاولنا حنا حتى حنا نفرضوا الايقاع ديالنا، حاولنا اننا نديروا la construction ديالنا ديال البالون، اننا ما نلعبوش الدفاعي بزاف. والحمد لله كيف ما شفنا احنا راضيين على الاداء ديالنا. كتبقى هذه بطوله ديال الكاس، خدينا منها النقاط ايجابية ان شاء الله. كيف ما قلت، المهم عندنا هو البطولة القسم الثاني، يعني المراتب اللي فيها الفريق يعني ما كتشرفناش حنا كلاعبين ولا كفريق ولا كالسمعه ديالو. كنتمنوا ان شاء الله الروح ايجابية اللي خدينا من هذه المقابلة نسيروا بها المقابلات اللي بقاو لينا في البطوله، وان شاء الله نخرجوا بالفريق لبر الامان. صراحة ماتش راكم شفتو كي كان، دوزنا ماتش مزيان اللي قدام فرقه اللي كبيرة وقدام الجمهور ديالهم. Dommage الجمهور ديالنا ما كانش معنا باش يعاوننا، وكنقولوا لهم يزيدوا يعاونونا ويصبروا معنا. حنا الصراحة كنوجدوا البطولة اكثر، حيت هادشي اللي مهم عندنا، وحيت كاين في رتبه اسفل، وان شاء الله كنقول لهم يزيدوا يصبروا معنا، وان شاء الله نصوبوا هاد الفرقة ونمشيو مزيان. شكرا.